كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم اون نوفيل فيديو اللي غادي ان شاء الله تعجب لي مامون اللي عندهم بنات كيما انا. عندي اون في دو 2 ans غادي تعجبهم باسكو كيما شفتوا في لو تيتر سي اول فيتمون بور ما في لي ديرني زاشا اللي درتهم، سادير لي زاشا هادو درتهم في لا بيريود تاع السولد ديفير، سادير في موا جانفي اي موا فيفريي. لا بليبار تاع لي زارتيكل اللي شريتهم سي دي زارتيكل كانوا سولدي. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو البنات، وما تنساوش بيان سور افون دو سورتير ابونا ما شين ودو لي جيم ودو لي كومونتير. ما كطش عليكم الهضره، نبداو نوريكم الصوالح اللي شريتهم. الوغ لي في من نبدا لكم بالاول بلي شوسور. شريت لها دو بير دو باسكيت. الاولى شريتها لي دو كانوا سودي، سادير لي دو شريتهم سودي. الاولى شريتها من عند ماغازان اللي جاي في بوفار امير عبد القادر، سموه ستار اكاديمي. سي ماغازان بور لي شوسور بور لي فام، سي دي ماغازان دو شوسور اي ساك بور لي فام. وكان داير دي سولد بور لي باسكيت بور لي في اي ميم بور لي غارسون. سي دي سولد دو فان سيري، كانوا عندهم شاك موديل واحد حبه زوج، كان يدير كدير سولد باش يكملهم. الوغ نوريكم هامو لي باسكيت، نوريكم هكا دو بخي باش تشوفوهم غايه. هادو هما كانوا لو بري تاعهم سيدير البري كانوا 3500 وهو صدرهم ا 2000 دينار 200000. حاجه اللي نقولها لكم لي في لي بوينتور على صواحكم سي دي فوس بوينتور. ميم لا فوندوز قالتها لي سي دي فوس بوينتور. انا بنتي تلبس 24 واللي شريتها لها سي 21. باش نقول لكم هذا بور لي باسكيت الاولى اللي شفتهم لها. لي دو باسكيت اللي شفتهم لها شفتهم لها واحد المغازان في السينيا سينيا سانتر، سي سونتر كوميرسيال سينيا. كاينه مغازان دو يبيع لي زارتيكل دو سبور، مغازان سموه دو اتليت فوت حاجه كيما هكا. شريت لها دو باسكيت لا مارك بوما، كانت على باز دير 4800 وانا ماشيش باسكيت بنتي 5000 بان لي سي ترو شير. الوغ مي كان داير لي صوت جي بروفيتي شريتها نوريها لكم. هذه هي حطيتها انا هاد الصوالح حطيتهم في الانستا، سادير اشاك فوا كنت نشري نحط في الانستا. اللي بغيت تتبعني في الانستا سي ميو باسكو اشاك فوا نشري حاجه نوريها في الانستا. هذه شريتها au lieu de 4800 c'est 3000 dinars. لو بري تاعها تاع السولدي 3000 دينار. عجبتني بزاف اللي فيه، هبلتني ميم هي عجبتها مي ولا بوينتور سي 24 على حسابها. مي مالغري سا 24 جاتها شويه ماشي بزاف، مي جاتها شويه تلعب فاش مثل دخلها تلعب. مي ما عنديش سادير تلبسها منا حتى بالك حتى لا فان دلاني ولا اكثر. كيما قلت لكم لي في هذه شريتها لها 3000 دينار. وحاجه اللي مليحه بغيت نقولها لكم، انا يعجبوني لي باسكيت اللي عندهم لي لاسي الاستيك، ما تعقدي ما تقعدي ينحله ويقعد يطيح ولا يوسخها لك. سي براتيك تدخل ديريكتومون لو بي تاعها. هادو بور لي باسكيت. دروك غادي نروحو لي فيتمون، وبيان سور غادي شاك ماغازان اللي شريت من عنده نقول لكم اسكو دار الصوت ولا ماش داير الصوت، ونقول لكم لي بري. اون فيت انا اللي شريت الصوالح كيما داروا شريتهم ماكسيموم. الغاليه سي الباسكيت اللي شريتها 3000 دينار، الاخرين سي موان شير. سادير سافا انتريسي هاد لا فيديو بور لي مامون اللي تحوس تشري لولدها ولا تشري لبنتها beaucoup plus simple parce que c'est بنتي. تشري لها سيتير دي زارتيكل un prix هكا دو 500 دينار 1000 دينار. سيتير لي مامون يكون عندهم ان بوتي بودجي وما يكونش عندها سيتير ان غران بودجي باش تشري ولادها. هذا فيديو افا انتريسي هاد لو جور دي مامون. من عند ماغازان طونطاسيون. ماغازان طونطاسيون كيما كتشوفوا لي فيه كاتبين لانجري فين، سادير واحد اللي ما حنايا كون ما تدخليش من برا دي في بالك يبيع لانجري فين. و سي فري هو ستا ماغازان بور لانجري، مي داير ان كوان بور لي في بور لي زانفون. مي بوكو بلوس بور لي في، سادير تلقاي تروك تاع البنات الصغار. انايا شريت من عنده كان خاصني روب دو شامبر بنتي وما لقيت فريمون قعدت نحوس. ماغازان يدخل عنده يقول لي ما عنديش دي روب دو شامبر.
هو لقيت عنده ماغازان طونطاسيون. هذا الماغازان اللي رحت عنده سي تاع لا باستي، باسكو كاين داخل في الصديقيه اي جو بونس غادي يحلوا ولا حلوا ديجا ان تخوازيام ماغازان في العقيل. انا اللي شفت عليه تاع لا باستي لو بروميير شي تاع كيما قلت لكم كان خاصني غوب دو شامبر لبنتي وما لقيتش. هو لو سول اللي جبرت عنده فريمون سادير لو شوا لي غوب دو شامبر. هاي دوك نوريها لكم. هذه هي جو بونس راكم تشوفوا فيها هيا بالقلمونه تاعها وبالحزام. من الحزام تاعها حاجه مليحه سكو مخيط، سادير ماشي وحده، سادير سي بيان بور سيري، سادير ميت تلبسيها لها تماك وتعودي لها بور سيري. هاد روب دو شامبر شريتها لها نقول لكم لو بري باسكو جي غاردي لو تيكي دو كاس. شريتها لها 1000 دينار. توجور كيما قلت لكم طونطاسيون ماغازان هوتيل ما يبيعش غالي. وشريت لها ان بيجاما، مي ما نقدرش نلبسها لها بيجاما باسكو عجبتني بزاف وغادي نلبسها لها كوم ان بيجاما. غادي نلبسها لها في لا بيريود تاع موا دو مارس موا دافريل. شريتها لها لو بول مع لو بونطالون جاي جوغ ان ليغينس. ها هو لو بول جاي غري وهنايا فيه ميني وهنايا فيه لي ديتاي. هادو هما لي ديتاي اللي فيه شابين. جاي مونشلون شباب بزاف تاع هاد لا بيريود. شريتها لها 3 زون دايرين هيا 3 تي. هيا عندي بروبليم تاع فوكس ماش يدير لي فوكس مي 3 زون. ها هو بور لو بول اي لو بونطالون شباب بزاف. لو بونطالون عجبني جاي ليغينس وجاي بايتي. شوفوا لي بايات اللي فيه شابين. جاي بايات ارجون تاني 3 زون. دايرين هذا سا لونسومبل سادير هما دايرين لا مارك والت ديزني. دايرين هنايا والت ديزني لا مارك. هذه هي 3 زون شباب بزاف. انا عجبني لو بري تاعه سي 850 دينار. ها هو هنا هذا 855 دينار بور بيجاما et 1000 دينار pour la robe de chambre. هادو هما لي تروك اللي شفت عنهم طونطاسيون شابين بزاف لي في نردهم في الساشي تاعهم. ومن بعد نوريكم ثاني شريت من لا باستي توجور مي ماشي وين كاين الماغازان طونطاسيون سي نوتر رويال لا رو اللي تخرج باش نوريكم ماغازان وين لا رو اللي تخرج لا رو خميسي عند لا فارماسي حكا. شريت ثاني هذا ماغازان ماغازان دي ستوكاج راهم بزاف في وهران يونا بارتو في وهران سورتو هادو بور لي فيتمون تاع الصغار. انايا ملي وليت مامون وليت حفظتهم صديق في وهران حفظتهم. انا اللي نعرفهم ونمشي عليهم كاين واحد في لا خميستي، كاين واحد عند المنزه، كاين واحد تاني عند اخر عند بولفار عبد القادر، كاين نوتخ تاني حاجه جديد عند بولفار عبد القادر. يونا بارتو كاين بزاف. شريت من عندها بونطالون جين وما يبيعوش غالي سادير تقايد اونتر 800 دينار 1000 دينار 500 دينار توجور تقاي هاد لي بري. شريت عليهم هاد الماغازان اللي جاي في لا باستي اللي يبيع دي ستوكاج يدير دي ستوكاج. شريت عليه هاد البونطالون تاع الجين شو كي شباب لي في هنا ما كاين ني فيرميتور ني ريان. هذاك التقرقيش تاع بالعيله ولا بالعيلها وما يخليكش. هذه فاسيلمون تدخلي. انا نبغي هكا حاجه براتيك. وهنايا الاستيك هكا يدخلي. هذا البونطالون شريته 500 دينار اون جين 50000 سي ريان. انا بور موا سي بيان هكا واحد يقاد دي بون بور موا سي دي زافير هادو شابين هكا دي بون زافير نطيح فيهم يعجبوني باسكو ان اونفون اللي يكون عندك لا كونتيتي تاع القش فيه باسكو يلبس يوسخ لك في النهار بدلي له 2 فوا حتى 3 فوا باغ جور. يفالي يكون عندك قش كيما هكا عندك لا كونتيتي. هذا تاني لو بول شريته 800 دينار 80000 تاني 3 زون لي في باش تعرفوا. هنا دايرين 3 هيا 3 زون 3 زون. شريته تاني مع الميم ماغازان شريته 800 دينار. كيما قلت لكم ماغازان جاي في لا باستي لا رويال اللي تخرج وين يبيعوا الحوت وتخرج عند لا فارماسي حكا.
هذا من عند ماغازان تاع الستوكاج. دروك غادي نوريكم وايكي. شاشين عن وايكي. انا وايكي يعجبني، كاين جوي وايكي، نبغي اشاك فوا نروح عندهم، وسورتو ملي يكونوا دايرين لي صوت نروح، باسكو ريسامون تاني جوي راه داير لي صوت، وغادي نروح نشوف يديروا لي صوت شابين ويبيعوا فريمون لقاش الشباب. صدق انا جي جامي يو دي بروبليم مع لي دو ماغازان، اشاك فوا نشي عليهم حاجه صوالحهم نغسل ونعاود وزعما حاجه الكاليتي. نوريكم شريت عليه. شريت عليها ان انسامبل شباب جوغ ان سور فيتمون ان جوغين 3 بياس، عجبني بزاف. نوريه لكم. ها هو اللي فيه بالساشي اونكا وتعرفوا لادريس تاع انا شريت من عند وايكي تاع شوبو، باسكو كاين في الياسمين وكاين في شوبو، و جو بونس يوغا ان تروازيام في البولفار ام عبد، لا با بولفار عبد القادر، سي بولفار الب بروميي. مانيش غلطه يوغا ان تروازيام ماغازان غادي يحلوه ولا حلوه ديجا. انا شريت من عند تاع شوبو باين لا فان تاع شوبو عليها وتروحي طريق السيس، حنا هكا نقولوا لا فان تاع شوبو عليها وتروحي طريق السيس. شريت عليه كيما قلت لكم اجوغي بور بنتي. انا على باز بغيت فيها كولور بلو نوي، مي لا كولور بلو نوي ما كاش لاش تاعها، يافي كو 2 ans، وانا كنت نحوس لها 3 ans، كو ما في عندها 2 ans 2 ans et demi ونلبسها 3 ans. نوريه لكم. ها هو لا فيست، هذه لا فيست شابه، لا كاليتي تاني شابه. غسلتها في بريسك ان موا تلبس فيها ولا، واني اشاك فوا نغسلها لها قعدت هي ما خسرتش، عجبتني. فيها ميم هنا فيها هنايا جيوبه لي دو وهنايا ارجون لي سوكان ارجون. دوك نوريلكم لا سويت باسكو قطعت، جيتي اوبليجي نقطع لا فيديو باسكو بنتي كتلعب حدايا، ما قديش نفيلمي لكم هي تلعب حدايا. هذا لو بونطالون، ها هو لو بونطالون تاني. هنا فيه بوشيت لي دو، و تاني نكملو لو ديرني قلت لكم فيهم 3 بياس. لو ديرني تاع بول ان تيشيرت، لو موتيف اللي كاين في لا فيست كاين في التيشيرت. هذا هو ولاش 3 ans جاي مونشلون اون بلون مونشلون. هذا هو الموتيف اللي كاينين في التيشيرت، كاينين في لا فيست. لو بري ها ولا سي 2690 260 هيا 269000 2990 c'est-à-dire 270 qu'on arrondit le chiffre, c'est 270 ou là 2700. هذا بور المغازان وايكي. دروك غادي نوريكم شاشيت من عندها نوتر مغازان جاي في السونتر فيل. نورمالمون سي المغازان جيجا، الا مانيش غلطان باسكو مانيش عاقله المغازان شتي عليه تالمون شتي مع بليزيور مغازان، اسكو شتي من عند جيجا ولا لا. مي نورمالمون دوك شوف تيكيت كاس نورمالمون سي مغازان جيجا. شتي عنده 2 بول، هو تاني كان داير لي سولد، وشتي عنده هاد 2 بول. لو بروميير بول اللي شتيته هذا كاموفلاج لاج 3 ans شباب بزاف، انا عجبني. ولو بري تاني ماشي غالي، هو تاني كاين داير لي سولد، مي هذا ما شيتهش سولدي، شيته نورمال بري تاعه سي 750 دينار. باغ كونط الاخر هو شيته سولدي. دوك نوريه لكم. لو بروبليم سو كو ماشي كاع صوالح شابين، يفالي تفلي تقعدي تماك وتحوسي، سا برون دو طون باش تلقاي صوالح كيما سيدير. يفالي تكوني اجور مع لي ماغازان هادو كيما هادو الماغازان دو ستوكاج، تكوني اجور باسكو دي فوا يجيبوا دي تروك شابين دي فوا لا. وهذا ثاني شيته من عنده، هذا شيته نورمالمون دوك نوريكم التيكيت كاس، شيته 650 دينار انا مانيش غلطه، وي 650 دينار. عجبني جاي كوراي، وعجبني هادو لي بومبون تاعو هادو، ولاش 3 ans ودايرين اشيام، دايرين لا مارك اشيام على سمهم دايرين. واش عجبني تاع الصيف شباب. لو بري تاعه قلت نوريكم، ها هو تيكيت كاس. لو بري تاعه ها ولا الاول راهم دايرين هايا 650.
اسكو يدير فوكس. الاول 650 والزوج 750. وهادو سي دي غون شريتهم لبنتي 100 دينار الغون تاع الدوش. 100 دينار شريت لها 3 جاتني 300 دينار. سي باش نقول لكم هذا لو بري تاعش سي 300 دينار. شريت لها لي غون بور لا دوش. هادو لي تروك اللي شريتهم. دوك نوريكم لي فيتمون اللي شريتهم اختي اللي عايشه ان فرنسا. شريت لها 2 بول وشريت لها 2 ليغينز. دوك نوريه لكم من البريمارك. ما شريتهمش كاع غاليين ماشي سولدي نورمال مي ما شريتهمش كاع غاليين. هذا لو بول الاول فوالا لو بري تاعها سي 2 اورو. هنا كاتبين 2 اورو بريمارك. لاج سي انتر 3 ans et 4 ans. شباب بزاف. بريمارك توجور يبيعوا قش رخيص ومليح. سورتو انا بنتي قش كاع قش تاع بريمارك اللي شريته لها استقلها صدق قعدلها. هذا لو دوزيام بول جاي فيه لي بايت. ها نوري لكم هاي يبري هاي لي بايت وجاي سامب مي جاي شباب. ثاني هذا 3 ans 4 ans لو بري تاعه ثاني هذا ماشي غالي. نوري لكم ها هو لو بري تاعه 2 اورو. سادير الاول 2 اورو هذا 2 اورو. ديزولي لي في بالك تسمعوا الحس بنتي راني دايرت لها ديسانيمي تاعها ماشا يميشكا سينو ما تقدش ما تخلينيش الفيلمي. هذا لو دوزيام بول. اي ابري شريت لها بلوزو شريت لها ماشي انا شريت اختي شريت لها لي ليغينز. هذا موطارد سامبل. هادو شريتهم اونصوم جاي في رحبه هكا بعثتهم لي في رحبه هكا لي. وهذا الدوزيام اكارو ثاني 3 ans 4 ans. كبرت لها هي باسكو خافت قالت لي مانيش عرفتها كي راه هضروك تشوفها هي في الفايبر اي تو مي ماغري سا قالت لي ما خفت. قالت لي جي بريفير نكبرها. انا سقستني قالت لي شنو نشري لها وتشري لها 3 ans. هي 3 ans بانت لها صغيره قالت لي خوفتني 3 ans قالت لي خفت ما تجيهاش. قالت لي معليش جي بريفير يجيها كبير وما يجيهاش صغير. هادو 3 ans 4 ans لي بري تاعهم لي دو سي 5,50 €. 5,50 €. هادو هما لي تروك لي في. هادو هما لي زارتيكل اللي شريتهم واللي بعثتهم لاختي. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو وان شاء الله كيما قلت لكم تكونوا او موا عندكم اون ايدي هكا بور لي مامون اللي تبغي تشري القش لولادها ولا بوكو بليس بنتها باسكو انايا صح تاع البنات هكا عطيتكم لي زادريس هكا في وهران اللي ما يبيعوش غالي كيما شفتوا لي بري سي 1000 دينار 800 دينار و بلوز او موا ما لا كاليتي مليحه. زعما ما نقولكمش كاليتي هذيك لا بون كاليتي تاع اللي يقعد لك بيان مي تلبس على حساب البري تاعه. ساس كيما داك البونطالون تاع الجين 500 دينار تلبسه كاع تقطع ولا ما يغيرش طول ماشي غالي. وهذا ما كان لي فيه. ونقول لكم تهلاو في رواحكم وتهلاو في الناس اللي تبغوهم اللي عزاز عليكم. وما تنساوش افون دو سورتير لي في الا سي لا بروميير فوا تدخلي لاشين تاعي وعجبتك بيان سور لاشين تاعي وعجبوك لي فيديو تاعي ما تنساش si vous voulez bien sûr la brito abonnez à ma chaîne abonnez à mon compte Instagram باش تشوفيني هكا تشوفيني chaîne ديال tous les jours et bien sûr ما تنساوش تاني ديروا لي جيم وديروا لي كومونتير قولوا لي اسكو دي ماغازان نتوما تعرفون في وهران تاني ما يبيعوش غالي القش تاع الصغار بارطاجوا معنا هكا سي بيان ونقول لكم باي باي وتهلاو في رواحكم.